هذوما اغلب مشاكل اللي تنجموا تتعرضوا لهم، donc حاولوا تيفيتيهم le maximum. Les erreurs اللي لازمك تتجنبهم باش ينجم ينجح ال projet نتاع l'ERP نتاعك، باش نقسموهم ل six parties. ال partie الاولى هي le fait que يستعمل par exemple un élément de suivi à côté من l'ERP نتاعو، par exemple يجوتي في كليونات ainsi de suite ويعمل في ال suivi نتاعو في Excel. Donc يلقى روحو يعمل في حاجتين juste. علاش؟ على خاطر ما يحبش il résiste au changement، il est habitué يستعمل في l'ERP، donc ما يحبش يمشي فيه. Le point الثانيه la validation orale، مثلا devis باش يتعدى bon de commande، من غير ما يتعدى ال workflow ولا processus، يمشي directement يقول له هاكا عديه valider. هذم الاخطاء il faut maximum les éviter. Le point الثالثة pas de discipline في ال données. اش معناتها؟ معناتها كل واحد في وسط l'entreprise باش تلقاه يجوتي في les données بطريقة ولا يجوتي في les projets بطريقة. واحد يكتب الاسم واللقب، الاخر يكتب référence، الاخر يكتب بالعربي، الاخر، كل واحد يكتب بطريقة، telle sorte ال données تلقاها ماهيش structurée وماهيش منظمة، اللي ما تخليهمش يمشيو avec des règles. Le point الرابعة اللي هي ال traçabilité، مثلا في stock يخرج السلعة ومن بعد يخلط manuellement ال bon de sortie، ما يعملش bon de sortie ولا demande de transfert نتاع سلعه ولا bon de livraison ومن بعد يخرج السلعة ويعمل traçabilité نتاعو correcte. لهنا ثم تخلي المشكلة نتاع انه fait اللي يجم ينسى، يجم يزابيها complètement وتراسيلو effectivement في des écarts par la suite في les données نتاعو. Point الخامسه، تلقى des entreprises يطلبوا منك في طلبات inutiles، كيما مثال يحب باش يخرج فاتورة ولا باش يعمل règlement يعديه ب 5 processus، يحب يعمل له workflow بخمسة مراحل، circuit de validation اللي هو ça sert à rien، ما تعملوش، ما عملته حتى شركة في العالم وما عملته، ما يصيرش، parce que par peur plutôt انه يتسرق ولا انه pas forcément راهو معناتها باش يصير لك الشيء هذا. معناتها انت ك entrepreneur معناتها راهو لازم بالعكس تسهل et non pas تصعب. وال point السادسة اللي هي les processus نتاع l'entreprise يبداو مش مكتوبين. كان انت حطيت des processus موجودين، ما تخليش في راسك les informations وتعمل على مخك واني نعرف كل شيء وفاهم كل شيء، بل بالعكس عداهم في ورقة écrite. معناتها كي نقول ورقة معناتها ديجيتاليزيهم، معناتها حطهم في processus، que ce soit قسمهم بين les collaborateurs، que ce soit تبعثهم par mail، que ce soit تحطهم par règle في l'entreprise، في ال règlement interne. المفيد تعمل un processus pour chaque département، pour chaque collaborateur، باش يعرف روحه وين ال périmètre نتاعو، شنو ينجم يعمل، شنو ما ينجمش يعمل، باش ال point نتاع ال cinquième point نتاع قلنا تاع développement spécifique ما تدخلوش اصلا وما تخسرش فلوسك pour rien. هذوما اغلب مشاكل اللي تنجموا تتعرضوا لهم، donc حاولوا تيفيتيهم le maximum.